الصحة والراحة. الماتش علاش هضرنا؟ علاش هضرنا؟ علاش هضرنا؟ الزريعة وال terrain كاع عمرو بالقراعي وناضت الحرب اليوم. ها شوف، ها بقينا هنايا حتى الصباح. قلنا لهم وبنادم يقدر ياكل اللي بغى بموات، تنجمعوهم بحال هكا، فهمتي؟ الزريعه الزريعه. بقينا هنايا، ها العيالات خدامين هنا و30 مرة خدامه مسكينه. راه خدامين حنا كاملين ب 150 درهم النهار. عرفتي ال terrain كي داير؟ حالته حاله، هادشي غير لتحت. ها انتم اخوتي، ها حشومه على بنادم عاني كاع ولاد الرباط. وهادشي هاد نقيو هادشي غنقيو هادشي. ها انت، ها هادشي ها لتحت وعاد خلي ال terrain ليه. حشومه على بنادم هاني، غنقيو حنا على ود هادشي، ولكن الزريعه بزاف، كلشي بزاف. شتي هما عباد الله مساكن، بقينا هنا وتا من بعد ونبين لكم الفيديو معاش غنكملو. تا من بعد نبين لكم الفيديو معاش نكملو. عاد باقي الفوق.